السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، أهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد. أخوتي، كي جاتكم الخلفية؟ ما تلقاوش شي واحد أخوتي كيدير فيديوهات في اليوتيوب بهاد عفوية، normal، كلشي ديال الله. واحد المثل كيقول أخوتي، يقولوا خوتنا الجزائريين، المدام كتقولوا علاش عمرها قالتها لي، المدام اللي يبغيك يبغيك بخنونتك. قبلوا على خوكم، ما عندي لا استوديو لا والو، خوكم ولد باب الله، حشيشه طالبه عيشه، الحمد لله. تحياتي ليكم، تبارك الله عليكم. كيراكم دايرين الاخوان؟ بخير؟ العائله، الشواب، la famille، خوت، كلشي بخير، هانيين مهنيين. كرا الاجواء في هادشي ديال التواصل الاجتماعي، اليوتيوب، فيسبوك، تيك توك. والله خوتي اللي سمعت في هادشي انايا، قسما بالله راحت ليا ديك ال goût، ديك الحلاوة ديال هادشي، ديك هادشي vice اخوتي، والله العظيم هادشي راه بليا. داك الادمان وداك الشيء وداك الحماس اللي كان عندي راح لي بحال شكل لامبه تحرقت، بولا. حنا نقولوا بولا، نتوما تقولوا لامبه. شفتوا خوتي ال différence كي داير في الكلمات؟ بعض الكلمات خوتنا الجزائريين يقولوا لامبه، حنا نقولوا بولا. خوتنا الجزائريين بولا كيقصدوا بها الكره. شوف سبحان الله العظيم، كلمات سبحان الله ما شاء الله. فهمتوا الاخوان؟ صاي طفيت. واش ضربوني بعين؟ واش سحروا لي؟ الله ينجينا وينجيكم. واش تابعه بزاف ومشي لعيبة مشي هذيك. الحمد لله على كل حال خوتي، الحمد لله على الصحة. شوف كي تكون عندكم الصحة والله الحمد لله وشكروه، تعمروش كاع راسكم، الدنيا اللي فيها باللي فيها سعدت كيف على الخير. واخا على بالكم اخوتي بزاف الناس ما كيبغوش هذاك الكلام، والله العلي العظيم كنبقى مستغرب، بزاف الناس ما يبغوش ان تقولوا سعدت كيف على الخير، الله يطيب القلوب لبعضها، الله ينصر الامة الاسلامية، الله يحفظنا. ما كيبغيش هاد الكلمات هادي، لا خصو تبقى تقول كلام قبيح. الله يهديهم، الله يهدينا اجمعين ان شاء الله. ايوا يا اخوان اش كتعاودوا؟ والله خوتي كاز قلت والله تندير فيديو الخوت، حشومه طولت عليكم. كاين الناس الله يعمرها سلعه، كيتهولوا علينا، يخافوا عليك، يسولوا عليك، يبغوا يعرفوك ياك لاباس مالك. زعما الله يجازيهم بخير. محبة في الله، صافي. شنو هي المحبة في الله؟ ما كاينش بحال اخوتي، الانسان يبغيك هكا لله. وما هاد المرة برك كنحيي الدراري، كنحيي الرجال، الناس اللي كتلاقاني، راه بزاف ديال الخوت راه تلاقيتهم. المهم dédicace واحد الصديق سميتو بابا، هو قال لي انا كيقولوا لي بابا، dédicace لي خويا من الصغانم، ربي يحفظك خويا بابا. تحياتي واحد الصديق سميتو سفيان، تحياتي خويا سفيان، الله يفكرني بالشهادة. وتلاقيت بواحد جوج اصدقاء في السوق تاع الحمري، واحد موقف في اسبانيا قال لي خدموا معايا المغاربة، نخدموا في رحبه ومع عشرين في رحبه، الله يبارك، يخدموا الفلاحة. قال لي خدموا تمايا، وتلاقى مع هو مع شرا هو وياهم يسكن معاهم، كبير الله يبارك في الله، عنده واحد 46. تحياتي ليك الحاج، تحياتي الله يحفظك. تلاقيتو في السوق مسكين، انا فايت هكا وعيط لي، اروى محمد كراك داير؟ قال لي ما خصك والو من هادي؟ قلت له والله الحمد لله، الله يحفظك ويعطيك الخير الحاج. راني نحكي انا وياه، من نهضر انا وياه، واحد السيد عاوتاني واحد اخر تما عنده كيبيع واحد الصواله، هو يدير فيها، قال لي محمد منا مرحبا خويا عندنا، قال لي والله نبغوكم خوتنا المغاربة تما. ما قاليش نبغيك انت، قال لي نبغوكم خوتنا المغاربة. يعني لو انا علاش كنخرج ال message كنبغي نوصل لكم انه في الواقع ماشي كما المواقع، خوتنا الجزائريين رجال في الواقع، المواقع ما تقدروش تعرفوا سيدك الحية هذيك. علاش تلاحظوا فيا انا راني نغيب من هاد الحية؟ لان على بالكم انا كنشوف اخوتي، كنشوف التواصل الاجتماعي راه مصيبة. او والله يا ربي السلامة، عاوتاني دار الفتنة ودرتو لنا من الروينه. كنت سبق لي درت لكم فيديو قلت لكم ما تضحكوش على خوتكم الجزائريين كيخسروا، انا درت لكم فيديو راه كاين، ما تضحكوش عليهم، راه لا قدر الله وخسرنا راه كارثة. وهذاك الشيء اللي وقع، هذاك الشيء اللي ما بغيتوش، اللي خفت منه انا وقع. ما بغيت تعاندو صاحبي، ما تعرفوهمش صاحبي، جيت ما تعاندش معاه الزكاير ومنا وكذا وما عندها، ما تعاندش. هانتوما خرجتو شوية من ديال شوية النساء شوية الرجال وكذا، وهادي بغيتو كتضحكوا منا، لا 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 لا، ديك التبطبيط والتبعبيط داكشي كينوض القلب. ما ناضو ما داروك فين تبان. بالواطا وكذا والحيحه وطيط طيط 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 وداك التفرقع في السما وكذا. لا صاحبي لا حشومه شاد انا لهادشي. عاوتاني جات فتنة اخرى يا خوتي، كنقولوا خرجنا من فتنة كتجي فتنة. والله العظيم ما فهمتش، انا ما فهمتش فين باغيين هاد الناس يوصلوا، شنو باغيين، فين باغيين توصلوا على زعما، شنو باغيين ديروا لنا زعما. حشومه حشومه كيضحكوا علينا صاحبي النصارى واليهود وكذا. كاين مغاربة وجزائريين يهود على بالكمش، ويلعبوها يحبوا بلادنا وكذا، وما ما يحبوش لا بلاد لا والو، يكرهوا المسلمين، ما يحبوش الاسلام، ما بيهمش هما البلدان، بيهم الاسلام، يحطموا المسلمين. انا فين عمرنا حنا كنا فين عمرنا وصلنا للدرجة هذه؟ يا كيف حنا زعما كاع ما عمرنا وصلنا لهادشي هذا ودروك وصلنا له. بزاف وبزاف د الناس اخوتي قسما بالله ما بغينش هاد الفتنة. شنو كيتقولبوا يعني الانسان كيتورط، اي واحد كيشوف هكا واحد كيشتم له بلادو ويهينها وكذا، وهادي كيدخل في ال milieu. على عينينا نرجعوا للموضوع عاوتاني، واحدين ناضوا حربوا ال tenue تاع المغرب. علاش اصاحبي؟ علاه هذاك ال tenue شوف بشحال شريتي ودبرتي عليه وطرتي ونزلتي ومنا، وتلقى هذا السيد هذا اللي حرقوا هذا مول ال tenue هذا، تلقاه كان هذاك ال tenue عزيز عليه ومستحفظ عليه وعاجبو، وشوف تقاتلك باش وصل الله باش جابه. وفاش وقعت هاد الفتنة وكذا، شوف الفتنة اش كدير، ها هو خرج صاي تاثر، دار هاد الفعلة هو ودوك الجماعة ومنا. كاين علاش دخلوا في الموضوع صاي كاع نقولوا par exemple خالقين هانتوما بعضاكم، كنا كضحكوا كتلعبوا كديروا منا، خليكم في داكشي ديال الضحك واللعب، تدخلوش في العلامات اصاحبي، عيب ماشي مليح. انا اختي شخصيا قسما بالله عندي علام واحد مغربي صغير شريتو من سدح راس مدينة فاس، اللي يعرف مدينة فاس سدح راس، شريت واحد العلام صغير هكايا تاع المغرب عندي في الدار، هو علام مغربي صغير. والعلام الجزائري تعرف شحال عندي؟ افين ما نتصادف مع العلام الجزائري نشريه، لانه حب حقيقي. هذاك العلام كيمثل البلاد، كيمثل الشعب. علاش اصاحبي كتحرق دابا اي واحد اخر يكون خاطيه كاع هادشي ديال une fois يشوف يقول لك الجزائريين حرقوا لنا الراي ديالنا، راه الوطن ديالك هذاك علامك اصاحبي، ما تحرقوش. علاش تحرقوا؟ كل واحد واش يدير، حشومه. ولو كان دابا المغاربة هنا عندهم عاوتاني يبقاو يديروا هادشي، فين نوصلوا؟ لا ماشي هكا، الله يهدي ما خلق. انا كنهضر اخوتي راه ما على باليش بنادم انا حرق ولا تحرق ولا موت ولا، لأن كل واحد كيمثل نفسه. راه اصلا ما غاديش ياثر عليا انا داك الفيديو شفتو كيحرق هذا ما اثر عليا، كيمثل نفسه ولا كيمثل نفسه. انا بزاف ديال الناس كيطلبوني كيقولوا لي الله يرحم والديك جيب لنا tenue ديال المغرب، الله غالب الظروف ما ساعدتنيش عقد نجيب. وال tenue ديال الجزائر اقسم بالله يا خوتي، ال tenue تاع الجزائر اللي بقاو كيدابزوا عليه الجليج ديالنا ديالكم منا. انا اصلا ما بغيتش ندخل معاكم في هذا العالم هذا، بزاف ديال الفتنة ناضت وما بغيتش ندخل روحي فيها. علاش؟ باش ما نزيدوش الطين كذا، يعني باش انا ما كنبغيش نزيد فيه، كنقول خلي هذاك، قال لك خلي هذوك الناس ديال الفتنة خليهم اخويا بيناتهم، حنا كنبغيو ندخلوا بخط ابيض، وعلى بالنا حتى واحد ما كيبغينا، استغفر الله العظيم، ماشي حتى واحد ما كيبغينا، بزاف ديال الناس اللي ما كيبغيوش هاد اللعبة ديال خوتنا وكذا وهاد المحبة، الله غالب ما كيبغيوهاش. ومع ذلك كنستمروا وكنغيبوا ونستمروا، وبزاف اللي راهم بحالي كيديروا فيديوهات كتشوفوهم كيغيبوا. علاش كيغيبوا؟ كيعجبهمش هادشي. مع كنلقاو الناس اللي توقف معانا وتدعمنا وتكون معانا في الخط، والله ما نوقفوا بالله، كنا نديروا فيديو شا خاسر هنا، كنا نديروا فيديو نخلقوهم ونجبدوا لكم بزاف ديال الامور، ونقدروا نديروا راسنا حنا ما على بالناش بداك الشيء فيتنا، نساو حنا ما استغفر الله العظيم، عفوا خوتي نساوه. يلا تعشيت اخوتي بواحد البطاطا فايضه والزيت البلدية، الله يبارك ومليحه. درت واحد اليايورت، ها هو يايورت شباب اخوتي، بريد ديال اتاي، فهمتوني اخوتي؟ بسم الله. ولكن دابا نتايا تقدر دير راسك تميك، ما باغيش الفتنة، وهي عالم انا ما باغيش الفتنة، تقدر تميك وبنادم يبقى يجبد لك، يبقى يقول لك انت ما شتيش كذا وقالوا لنا كذا ودرتوا لنا كذا ودرتوا. بنادم ما باغي يدخلك بالسيف في هاد الامور ديال الفتنة، وانت عايش في الواقع. تعرف الجزائريين vrai الرجال الله يعمرها دار، كرمه كرمه رجوله اي حاجة. راه ما كان ماشي كيعطيونا اخوتي، انا كنهضر على الشارع. انا نضحك لي، انا ملي كنتلاقى جزائري ويعرفني مغربي وغير يضحك معايا، هذاك راه كرم كبير عندي. انا خوتي واحد الانسان الا درتي فيا مثلا par exemple، كيفاش نشرح لكم، خطره كانت ال moto طاحت لي en panne، ال moto طاحت لي en panne، انني مع جبت مفاتيح وبقيت نخرب، كاش من قلت بالك bougie بالك منا، انا نخرب. جاو جماعة ب moto جوج، واحد راكب مع صاحبه، كارا واحد عندي كارا بال moto، السلام كي راك خويا غاية لاباس؟ قلت له خويا بارك الله فيك. اي قال لي كاش ما نعاونوك كاش ما نعطيوك. اي صيفطوا خربوا معايا من كدا هادي، شنو لقاو؟ لقينا l'essence ما بقاش. اي دبروا منا هادي tuyau منا كدا، عطاوني l'essence، عمروا لي قرعه، عمرت l'essence تاعي، درت en marche. هذا راه geste qui compte الاخوان، هادي ماشي شي حاجة كبيرة، عطاوني شوية l'essence، هذيك الوقفة اللي وقفوا ومدوك l'essence ودرتي en marche ورتي، هذه كتبقى لي هنا. معاملة طيبة، انسان وقف معاك، وبزاف ديال القصص اخوتي، فهمتوني؟ علاه نبقاو حنا نحرضو بعضنا، شي يسب شي يكره شي، علاياش؟ صح نسولكم سؤال، ماشي الناس زوينين، الناس اللي كيديروا هاد الفتنة واللي كيحبوا هادشي ديال الفتنة، السؤال اش كتستافدوا نتوما ملي كتبقاو تحرضوا على الفتنة؟ ما كنهضرش على اللي كيتورطوا نتمناو يعني الهداية ومنا، حاولوا اختي ما ديوش على داكشي اللي راه عليكم، ما ديوش على داكشي. مازال نتكلم لكم على هذا الموضوع مهم ان شاء الله مور هذا الفيديو هذا. الفيديو هذا طولت عليكم، راه في 12 دقيقة شي حاجة. فيديو ان شاء الله نتكلم موضوع مهم، شنو هو؟ علامة استفهام، خليها لكم مفاجاة اخوتي. نتكلم راه داير ضجه دروك. المهم الفتنة شي وحدين كيقول لك حكا ما كدا، راكم عارفين. خليوها الفيديو الجاي ان شاء الله ونجي نهضر مع خوتي. تحياتي لكم، ونتمنى نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في الفيديو، ديروا شوية فهموني اخوتي اش كنقصد. انا راه كنغيب بسبب هاد الفتنة اللي نايضه بزاف، كاين الناس كيبغيو يدخلوك فيها وانا ما ندخلش اخوتي، ما نقدرش ندخل في هادشي. لا غالب، مغربي بلادي، نحب بلادي الجزائر، عشت فيها مده كبيرة نحبها، شعب الله يعمرها سلعه، ناس زوينين منا. واحد الملاحظة وغادي نقطع اخوتي، ملاحظة مهمة، المغاربة والله يا خوتي قسما بالله الجزائريين ما كيكرهوكم، الجزائريين ما كيكرهوش المغاربة. انا نقول لكم علاش، كون كيكرهوا المغاربة اقسم بالله ما جلست في الجزائر، انا ما جلست في الجزائر. شي كون الجزائريين كيكرهوا المغاربة وشتا لاحظتها بعيني في الواقع، والله لا جلست في الجزائر. هذه ملاحظة مهمة خوتي، وهذا راه موضوع كبير وغادي نهضر عليه ان شاء الله. الجزائريين ما كيبغيوش اللي يستفزهم، ما يستفزهمش. كلمة طيبة صحيح، الشعب الجزائري كاع يتعامل معاك كاع ما خصك تاخير، كل كلمة طيبة. الاستفزاز هو السبب الرئيسي ديال الفتنة. هذا الاستفزاز وهذا اللي كطيح بالانسان وكتبغي من التحت للتحت، زعما نتوما خوتنا parce que ما عندكمش كدا، نتوما خوتنا ولكن كون كان ما كانش كدا وكدا وكدا كدا كدا، هذاك هو السلك الاستفزاز. ومن بعدا كيجاوبوا شنو نقولوا؟ ما مربينش، ما كيعرفوش، كيخسروا الهضرة، كيعايروا. ما تستفزنيش ما نعايركش، حشومه. هذه يا خوتي المهم فقط نختموها في 15 دقيقة ولا متفق ان شاء الله في فيديو جديد. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سمحوا لي اخوتي على الكادر هذا، وقبلوا على اخوكم، كلشي ديال الله. تهلاو.